واد يا بليا، بص الفرد ده اهو جامد قوي، اشتريته. بصراحه ما اشتريتوش، انا لقيته. بس ايه رايك فيه؟ جامد، امسك كده قلب. وريني وريني. ايه ده؟ الفرد ده جامد قوي. وريني، استنى. ايه ده؟ وربنا ينصب عليك. خرب بيتك يا ابني، الفرد ده بعين صفرا يا ابني، معفن يا ابني. يا ده كله جرب. يا لهوي، ده عيان وممكن يجيب لي مرض. يا لهوي يا فؤاد، امشي بسرعه عشان ما يجيبليش مرض، عشان هو عارف ان انت صاحبه. انا اخده طرق على طول، هخوره في اي حته. اجري اجري انت. والله العظيم انا كده كده هلاقيه، هي مش ناقصه جرب يا عم، مش عايزه. ده المغفل. ده الفرد عظمه جميل كده وبياكل جميل، والله جميل. لا الفرد تمام قوي وعظمه جامد والله. لا حلو حلو. نصبت عليه مش مهم، ما كده كده الاقيه، بس ان انا اللي لقيته. تعالى بقى ايه، احطك مع اخواتك في البلكونه. انا كل الحمام ده قفشه من فؤاد ونصب عليه فيه. يلا بقى روح مع اخواتك، اقعدوا هنا يا رجاله، بتاعكوا ده اخوكوا. نصبت عليه، اعمل بقى عليهم ايه وكده، نصبت عليه. يلا بقى.